Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today we will learn Urdu alphabets. اليوم سنتعلم الحروف باللغة الأردو. We will start ألف. ألف مد A B P T T C. جيم ش ه خ. دال دال زال ر ر ز ي. سين شين صاد ضاد صاد ضاد. طي ظي عين غين. ف قاف كاف جاف لام ميم. نون واو ه همزة. چوتيه بريه. چوتيه means small ye. بريه means big ye. يا صغيرة چوتيه. بريه يا كبيرة. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو وتستفيدون منه شيئا، وحاولوا إعادته لتعلم الحروف الأردية، وإن شاء الله سنتعلم كلمات في اللغة الأردو لمن لديه شوق لتعلم هذه اللغة. We will learn inshallah words, Urdu words, inshallah words in Urdu language. If someone he wants to learn it. Okay, Allah Hafiz. Ma salama.